اهلا بيكم في ريفيوزات. هنشوف مع بعض النهارده تقييم تليفون سامسونج جالاكسي اس 7 ايدج، احدث تليفون نزلته شركه سامسونج. خليكم معانا. تصميم التليفون حلو جدا، وهو تقريبا هو والاس 7 من احلى التليفونات الموجوده دلوقتي في السوق من ناحيه الشكل. زائد ان احنا لو جينا نبص على سمك التليفون هنلاقي ان سمكه قليل جدا، وهو 7.7 ملم، وتصميمه قريب جدا من تصميم جالاكسي اس 6 ايدج، ما عدا شويه حاجات. ان الشاشه بتاعت التليفون هنا اكبر من اس 6 ايدج، كمان التليفون هنا مقاوم للميه، وبقى في مكان للميموري كارد تقدر تحط فيه اكسترنال ميموري كارد على عكس الاس 6 ايدج. ولازم ناخد بالنا ان احنا نمسك التليفون كويس قوي، علشان هو سهل يتزحلق من الايد، لان حجم الشاشه كبير جدا بالنسبه لحجم التليفون، فانت مش بتلاقي مكان تمسك التليفون فيه ماسكه كويسه. كمان التليفون من الظهر ومن قدام متغطي بطبقه من الازاز. لو بصينا على الزراير والفتحات هنلاقي ان التليفون من قدام في نوتيفيكيشن ليد بتاعه النوتيفيكيشن او الاشعارات، وهنا كمان هنلاقي السنسورز بتاعه التليفون، وهنا السماعات بتاعته، وهنا الكاميرا الاماميه. اما من تحت هنلاقي زرار الباك وزرار المالتي تاسكينج وزرار الهوم باتون الشهير بتاع سامسونج. لو جينا نبص على التليفون من ناحيه اليمين هنلاقي هنا الباور باتون، اما من ناحيه الشمال هنلاقي الفوليوم روكر اللي بيعلي الصوت وبيوطيه. التليفون من فوق هنلاقي فيه النويز كانسليشن مايك، وفتحه بنحط فيها نانو سيم كارد واكسترنال ميموري كارد، وما ينفعش نحط في التليفون ده خطين. اما من تحت هنلاقي فيه السماعات بتاعه التليفون، ودي مش هتكون قويه قوي لان التليفون هنا ووتر بروف، فالشركه بتضطر تحط حاجه عازله بتاثر على جوده الصوت. هنا هنلاقي فتحه الشاحن، وهنا هنلاقي فتحه السماعات. اما من ظهر التليفون هنلاقي هنا الكاميرا والفلاش والهارت ريت سنسور. والكاميرا زي ما احنا ملاحظين البروز بتاعها اقل جدا عن جالاكسي اس 6 ايدج. شاشه التليفون حجمها 5.5 بوصه، ومصنوعه بتقنيه سوبر اموليد بدقه كيو اتش دي 1440 في 2560، وكثافه بيكسلز 534 بكسل لكل بوصه. كمان الشاشه متغطيه بطبقه جوريلا جلاس 4 اللي بتحمي التليفون من الخدش. ولو جينا نبص على حجم الشاشه بالنسبه للتليفون هنلاقي ان حجم الشاشه واخده حجم كبير جدا من حجم التليفون، حوالي 76%، ودي ميزه حلوه جدا موجوده في التليفون، بس زي ما قلنا بتصعب عليك شويه ان انت تمسكه بايدك. لو جينا نبص بقى على جوده الصوره هنلاقي ان الصوره طبعا اكتر من ممتازه، لان الشاشه واحده من اهم المميزات الموجوده في التليفون. هنلاقي اللي زي ما قلنا برده في جالاكسي اس 7 ان درجات الاسود غامقه جدا، ودرجات الابيض فاتحه جدا، والساتوريشن بتاع الصوره حلو جدا. نظام التشغيل الموجود في التليفون هو اندرويد مارشميلو 6.0.1، وده احدث نظام تشغيل نزلته شركه جوجل. ومن المميزات الجديده اللي هنلاقيها في الانترفيس هي خاصيه الاولويز اون ديسبلاي، ودي في حاله ان احنا بنعمل لوك سكرين بيختار ما بين 3 حاجات: ساعه او نتيجه او صوره، علشان تفضل ظاهره على اللوك سكرين بتاعتنا ما يبقاش الشاشه سوداء. ممكن نشوفها مع بعض. لو اخترنا مثلا النتيجه وعملنا لوك سكرين هنلاقي بعد ثانيتين تقريبا بتطلع صوره النتيجه وبتفضل موجوده على الشاشه، وهي مش بتاخد من البطاريه كتير خالص، لكن احنا شايفين بالخاصيه دي في حالتها الموجوده دلوقتي هي مش مهمه قوي لحد ما تبدا شركه سامسونج تعدل عليها وتدخل فيها اوبشنز اكتر. بالنسبه للاتش بانل اللي التليفون اصلا مبني عليها، فاحنا شايفين ان شركه سامسونج طورت فيها كتير عن التليفون اس 6 ايدج، معنى ان هي زودت فيها اكتر من اوبشن. عندنا هنا الابس ايدج ان انت ممكن تحط شورت كاتس لابس معينه انت بتستخدمها كتير. تاني حاجه ودي حاجه حلوه جدا وهي التاسك ايدج، انت مش بتحط ابلكيشن، انت بتحط كمان تاسك انت بتعمله جوه الابلكيشن، زي الامثله الموجوده تيك سيلفي او كومبوز مسج لو انت عايز تبعت مسج لحد، وتقدر تزود تاسكس على حسب استخدامك للتليفون. تالت حاجه ان انت تقدر تزود الكونتاكتس المفضلين بتوعك او اللي انت بتتصل بيهم باستمرار، بحيث كل واحد يكون ليه لون وشورت كات معينه تقدر تتصل معاه بسهوله. ومن الحاجات الحلوه الموجوده ان انت مش هتكتفي بس بالحاجات الموجوده في الادج بانل، انت ممكن كمان تنزل حاجات سامسونج حطها لك اوريدي وتقدر تضيفها على الادج بانل الموجوده عندك. ومن الخصائص الموجوده برده الحلوه في التليفون وبتديله شياكه ان انت وانت عامل اللوك سكرين بتقدر ان انت تشوف النوتيفيكيشنز اللي موجوده على التليفون عن طريق ان انت تعمل سوايب على التليفون من هنا، بيجيب لك النوتيفيكيشنز او لو في حد اتصل بيك، وكمان بيجيب لك الوقت والتاريخ. المعالج الموجود في التليفون هو اكزينوس 8890 اوكتا كور، 4 انواع منهم 2.6 جيجا هرتز و4.1 جيجا هرتز. ولو جينا نبص على تقييم التليفون على انتوتو بنش مارك هنلاقي ان هو واخد 110063 نقطه، وده تقييم عالي جدا. ولو بصينا على التقييم بتاعه هنلاقي ان التليفون سامسونج جالاكسي اس 7 ايدج واخد رقم 2 على طول بعد شاومي ام اي 5. بالنسبه للرامات الموجوده على التليفون فهي 4 جيجا بايت، وبعد ما استخدمنا التليفون الاستخدام الطبيعي ونزلنا عليه البرامج بتاعتنا المتاح دلوقتي هنلاقي ان هو 1.1 جيجا بايت.
وبالنسبه للانترنال ستورج فهي 32 جيجا بايت، وبعد ما نزلنا برضو البرامج والصور اللي احنا حابين تكون موجوده على الجهاز عندنا، اللي متبقي منها 21 جيجا بايت، مع امكانيه ان انت تضيف اكسترنال ميموري كارد لحد 200 جيجا بايت. بطاريه التليفون 3600 ملي امبير، زائد ان فيها خاصيه شحن سريع بتخلي التليفون يشحن من 0 ل 80% في حدود نص ساعه. كاميرا التليفون الاماميه 5 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.7، وده رقم حلو جدا بيخلي فتحه العدسه واسعه جدا وبتساعدك انك تصور صور حلوه في الاضاءه المنخفضه. زائد ان كمان الكاميرا الاماميه بتصور 2K في الفيديو. اما كاميرا التليفون الخلفيه فهي 12 ميجا بكسل، والناس استغربت لانها قلت من 16 ميجا بكسل في الاس 6 ايدج ل 12 ميجا بكسل دلوقتي، وده سامسونج عملته علشان تكبر حجم البكسلز. زائد كمان فتحه العدسه الكبيره بتخلي التصوير في الاضاءه المنخفضه تجربه لا يمكن تنساها في التليفون ده. السنسور الموجود في كاميرا التليفون بيستخدم خاصيه الدول بيكسل، ودي لاول مره بنشوفها بتستخدم في سمارت فون، وبتخلي سرعه الاوتو فوكس في التليفون اكتر من ممتازه. لو جينا نبص هنا، لو دخلنا اوبجكت في التليفون هنلاقي ان الفوكس بيتعمل عليه بسرعه، لو شلناه بيتعمل على الباك جراوند تاني، وهكذا. التليفون كمان فيه خاصيه الاو اي اس اللي بتساعدنا ان احنا نصور فيديو من غير ما يكون في اي اهتزاز في الصوره. كمان فيه الاتش دي ار، وفي مجموعه من الافكتس اللي انت بتختار منها قبل ما تصور، بحيث ان انت ما تضطرش تعمل اديتنج للصوره بعد كده. لو جينا نبص على المودز اللي في التليفون برضه هنلاقي ان فيه البرو مود، وده بتاع المحترفين لو انت بتحب تظبط الاوبشنز بتاعت الكاميرا مانولي، زي فتحه العدسه، زي الايزو، زي الوايت بالانس. من الحاجات التانية الموجودة برضو المهمة فيه هي السلكتيف فوكس، ودي ممكن نبص عليها مع بعض. ان احنا نقدر بعد ما نصور الصورة نتحكم في الفوكس بتاعنا. هنا مثلا احنا صورنا الصورة دي وفي حاجة في الفور جراوند وحاجة في الباك جراوند، بعد كده بنعرض الصورة والتليفون بيخيرنا احنا عايزين الفوكس على الاوبجكت اللي قريب من الكاميرا ولا عايزين الفوكس على الاوبجكت اللي بعيد عن الكاميرا. وفي اوبشن ثالث ان احنا نخلي الفوكس على الصوره كلها، ما يكونش فيه اي حاجه متغطيه في الصوره. من الاخر تليفون سامسونج جالاكسي اس 7 ايدج يعتبر خطوه حلوه جدا لشركه سامسونج، لانها طورت على عيوب كتيره كانت موجوده في جالاكسي اس 6 ايدج، زي ان هي خلت ان في اكسترنال ميموري كارد، وطورت كمان من اداء البطاريه، وخلت التليفون مضاد للميه وللاتربه. ده كان تقييم تليفون جالاكسي اس 7 ايدج. لو عايزين تتابعوا تقييمات تانية تابعونا على موقعنا reviewzat.com، وتابعونا على فيسبوك وتويتر وانستجرام ريفيوزات. كان معاكم احمد مغازي.